اليوم عندنا حوادث الكامري والالنترا المقدسة والسوناتا. حلو، بشنو ندعمهن؟ نجيهم بالشاص، نجيهم من هناك بكل سرعتنا ونطب سيارة سيارة، نشوف يا هي السيارة تتأذى اكثر بذني كلهن. حلو، يلا خلينا نباشر ونحدث المحتوى. كافي كل حياة واقعية، حياة واقعية. خلينا نشغلها هاي اللعبة شوية بيها سوالف وهاي حلوة اشتغلت. يا الله خلينا نباشر. هلا نروح من هناك ونجي على راحتنا، قد تاكل النمرة براحتها. هسه تاكل الثالثة ارجع لها نمرة، اكل الثالثة نرجع نمرة تشدي. طبعا اسم اللعبة محاكي الحوادث، هاي مال حاسبة يعني بالموبايل ما عندي علم. حتى ليش عبالكم اني اسماء الالعاب محتكرهن واريد بس اليوم ادري شنو؟ لا، الالعاب العبها بس بالحاسبة، بالموبايل ما متوفرة. اوب اوب اوب، اذا شوفها تفتر بالله. لا خلينا نرجع لها بق شوية لان هي اوتوماتيك. يلا دوسي لك، عاش لك، عاش الشاص. روحي شو نقول نجرب يا هي وين يا هي؟ خلي تبين هسه يمنا، نطب اليمنى. يا هي السيارة على اليمنى نطبيها، وراها نقعد نقارن. لا هنا يمكن نطير، خلينا نخفف شوية. يلا شدي، نطب اليمنى. يا هي باليمنى. الكاميرا تذكرتها، الكاميرا، الكاميرا. شدي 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 شدي. اوبا، الله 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 الله. حلو حلو. الشاص شنو هذا الشاص؟ ليش ما بي شي؟ ارجع ارجع شوية. باع كتب لي الاثر اللي صار الحادث. لطشت ما جاي ترجع. زين بهيج حالة شو اسوي؟ نصلحها. صلي على محمد. لا مو هاي، هاي وين رحت؟ دست الدقمة الغلط. اوقف نرجع لها. ايه هاي شو دست الدقمة الغلط انا. انا ارجع لها. وين الكاميرا؟ هوب هوب هوب. طبعا اللعبة ما يعني اعدادات بيها 1000 اعداد. وقف خلينا نشوفها. يا هي تبقيني بمكاني. هسه سوينا بيها حادث. الادوس اللي يسرى دا العب joystick ما ادري. المهم هسه شفنا حادثه، بعدين نجمعهن سوا ونقارنهن. امشونا خلينا نضرب هاي الثانية هسه. الالنترا، خلينا نشوف الالنترا شو يصير بيها بالله. بدي عيني طبنا للداخل. دا العب انا حاليا joystick. okay النوع بالالعاب يعني شوية تغيير، بس النوع كافي حياة واقعية. والله ملينا طيرانات خوب يمنى يسرى. شوفين الرزانه. والله بطلة. رجع يعني رجع بعد شوية. يلا يا بطلة شدي. المفروض اغاني وياها، بس اليوتيوب يعني عندكم علم بيتو بعد. قبل يسد الفيديو يلصم لنا الصوت من كل شيء. نضرب الانترا المقدسة. وينها الانترا؟ ويلي ذيك والله ما اخفف بوجهي. ايه ايه حلو. الله الله الله، انقلب الشاص. ما اتفقنا هيك. شنو هاي؟ انقلبت الشاص وبعدها تشتغل. باع الاضرار هنا، باوع هاي الاضرار طالعه يمك، باوع هاي اضرار. يعني اللعبة بالحوادث هي تقول لك كان واقعية، بس هاي بيها يعني مو واقعية مال تعديل. مقدسة عمي. الله الله بينا. مين ما نريد نأذيك ما تتأذين. العب. او شنو هاي؟ حيل ما تنزل، ما تنزل السيارة، سعرها ما ينزل. بقالنا السوناتا. سوسو سوسو يا سوسو سوسو. دي لاي لاي لا لا لاي. وشباب صدق كتبوا لنا يعني السيارات منا ورايح وجاي. هسه اختارينا ايش قد 3 سيارات وهاي الرابعة. كتبوا لنا 4 سيارات بالتعليقات، 4 سيارات نسويها، او حددوا لنا يا سيارة اللي نروح بيهن وندعم السيارات. ايه اريدك تركز لي بهاي اللي انا ما افتهمتها اصلا، انت فهمها ما علي. يعني كتبوا لنا 4 اسماء سيارات، يعني الرابعة اللي هي تضربهن للسيارات. okay؟ طبعا هاي 6 سلندر، هي يمكن بس 6 سلندر مال شدي. يلا، يعني بقت لنا السوناتا. شلون طارت؟ سوسو سوسو يا سوسو سوسو سوسو، هماتين ما ادري. الله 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 الله، يا تاير الطار، طار التاير ما شاص. والله يعني ما ادري شنو هاي، بس شلون نجمعهن سوا؟ هلا اصلحها، هاي صلحت. شلون راح اجمعهن سوا بحيث اجيبهن كلهن سوا ونقعد نقارن؟ والله خل نشوف ديك تشتغل الكاميرا، بلكت تشتغل. هاي ما ادري، اوقف، خلنا نطبلها، خلنا نطبلها. ادفعها، خلنا بلكت الله تندفع. شوف الكاميرا تندفع. ايه، شوف، مو قلت لكم انا اخطط فيها؟ ليش ما جاي تندفع؟ خل اشغل الخفيف. عيني، شو راح اشغل الخفيف؟ من هنا يمكن. اوقف، شلون بلا؟ هاي نازلة، انا عندي ما جاي اشوف الهاية. خل اربط الرباعي. ربطته لو فتحته؟ شدينا الرباعي. خلينا نرجع هسه ونقدمها. شوي اشوف نفس الشي، ما سويت شي، فراح اظل ادعم بيها. هو حادثها من قدام صار حد ما اوصلها هناك. والله ما تجي، بلكت الله تنصعد. اوقف، كنت تشتغل. انزل عيني. اشتغلت مخبلة، بس من اشتغلت مخبلة. لا وبيها مجال تبطنش يعني. بعد حموه، بعد حموه. شوف كاتب لي الراديتر باوع. يلا ارجع بك. عاش، تعال تقرب عيني، تعال خلينا نقارن نشوف ايش صار بيشن. رجعي بك، ارجع ارجع. هو مو شغلتي هسه، انا جابني على السالفة. وانا ادوس صعدي، نشغلها كنت تشتغل. تقول لي وين لقيت الكلاوات؟ ماكو. نشوف من الداخل وينها سوسو، وينها سوسو؟ شغلي. ماكو ماكو ماكو. المهم راح نبين الاثار الحديثية قربا هن. والله لا لا ماكو، بس المحرك شوي، والمحرك مدخن اصلا. خلينا نشوف دني شو صار بيهن. عندنا هنا الكامري لا بأس، يعني غراضها موجودة، بس هاي السوناتا غراضها وين ما ادري. اما المقدسة بس التاير هنا طاب، وصعدنا على هذا الدمبلكسن من ورا. اذا اقول لكم احنا ضربناها من ورا، دفعناها. هاي دفعناها بالشاص يمكن، ما ادري نسيت. ابو على الكامري، الكامري الكامري هي الحلو بيهن مشتغلات يعني يشتغلن. يلا ابويا شباب، كتبوا لنا 4 سيارات عيني للفيديو الجاي، والعادي اي شيء ناصي عالي. انت اكثر طلب يصعد بالتعليقات هو يعني راح يبين اللايكات عليه. ال4 سيارات، 3 ندعمهن، ولا شو يسمونه، الرابعة هي اللي تدعمهن. ما ادري يمكن عدتها هواي. المهم الفكرة اوكي، واذا شغلات نسويها حديثة بهاي اللعبة قولوا لي عليها. حلو، ما اعرف حتى نطلع شي بخير. نطلع شي بخير في مال. لا.